كيبورد ريدراجون ياما هو من أحد الكيبوردات بالفئة السعرية العليا اللي بتقدمها ريدراجون، وبنباع برا بحدود ال $75 وبالأردن ب 35 دينار أو 39. والحلو فيه إنه معبى ميزات. خلونا نتعرف عليه. معكم عاهد فارس. راح أعمل جيف أواي على كيبورد ريدراجون كي 630 بس نوصل 2000 مشترك. لا تنسى اللايك والاشتراك ويلا نبدأ. وانت بتفتح الصندوق تجهز لانك تنجرح منه، وجوا بتلاقي الكيبورد نفسه وكتيب تعليمات وكي كاب ريموفر عشان تشيل الكبسات لأغراض التنظيف او التبديل. الكيبورد زي ما انتم شايفين بيملك 131 كبسة، من ضمنها ال 104 اللي بنعرفهم وكبسة فانكشن، و13 كبسة للماكرو، وفيه كبسات مالتي ميديا كثير مريحات بالاستخدام. واكثر خاصيتين حبيتهم هو عجل الصوت اللي لقيت حالي كثير بستخدمه، وطبعا الريست عشان تريح معصمك، وبتيجي من البلاستيك ومشبوكة بالكيبورد وبتكون قابلة للإزالة. جسم الكيبورد من فوق مصنوع من الألمنيوم، الكبسات ABS بلاستيك، الأحرف عليهم محفورات جوا الكبسة فما بنمحوا، لكن في طبقة على الكبسات نفسها اللي بتعطيها مظهرها الأسود المطفي، هاي فيها تروح وتترك الكبسات بتلمع زي معظم الكيبوردات اللي بهيك سعر. من أسفل الكيبورد بنلاقي له 8 إجرين مطاطيات، من ضمنها 3 على الريست باد و5 على الكيبورد، وعندك فصالتين لرفع الكيبورد، وعند الرفع بقل عدد الفعال من الإجرين المطاطية من 8 إلى 6. الكيبورد بالوضع الطبيعي بيجي مائل، والمفصلين هذول فيهم يزيدوا زاوية الميلان اللي عليها الكيبورد. الكيبورد بيملك سلك قاسي كثير وبنهايته راسين USB، على الأغلب USB 2، واحد منهم للكيبورد عشان البيانات والطاقة، والثاني للUSB باس ثرو، فيك تشبك تليفونك أو فلاشتك على الكيبورد بدل ما تشبكه بالجهاز نفسه. ولقيت حالي بستخدمها كثير، بس فيهم حسنوها لو يحطوا مؤشر صغير من فوق بدل ما تخشط البلاستيك وانت بتدور عليها. الكيبورد فيه يصرف طاقة بمقدار نص واط إلى 2.5 واط كحد أعلى عند تشغيل LED باللون الأبيض، وله تطبيق من موقع ريدراجون. وكمان بالصدفة لقيت إنه فينا نتحكم الإضاءة من برنامج OpenRGB. البرنامج تبع ريدراجون سيء نوعا ما بخصوص الماكرو، راح أحكي ليش كمان شوي. تحت الكبسات السود فينا نلاقي عدد من السويتشات مثل بيربل اللي بيجي بديل براون، وأنا اخترت ريد كونه وقت الشراء حسب المحل كان متوفر فقط البلو سويتش أو الريد سويتش، وأنا اخترت الريد سويتش كونه صوتها أوطى. الأصوات اللي بتسمعها وانت ضاغط السويتش إذا بتقرب إذنك على الكبسة، هو أول إشي صوت الكبسة اللي بتلاقيه زي الاحتكاك، ثم الصوت اللي بيطلع من الخبطة اللي بتصير بين الكي كاب وجسم السويتش، وهذا هو أعلى صوت بيطلعه الكيبورد. وبعديها إذا بتسمع مليح بتلاقي صوت رنين من الألمنيوم، وبصير الرنين مرتين، أول واحدة بس تنزل الكبسة للأخير، والثاني بس تطلع الكبسة لفوق بسرعة. والكبسات كونها ريد سويتش فبتكون استجابتها سريعة، وهي مناسبة للألعاب أكثر من الكتابة. بالكتابة ممكن تفضل إشي أبطأ أو أقصى أو بيعطيك شعور كليكي مثل البلو سويتش أو البراون. وبالنسبة للألعاب ما واجهت فيه أي مشاكل سواء من ناحية سرعة الاستجابة أو مسكليكس، لكن بالكتابة بدك فترة تتعود عليها لأن هالكبسة سريعة شوي، فممكن تكبس كبسات بالغلط أكثر من اللازم، بالأخص إذا أنك جاي من كيبورد كبسات وقاسيات. ولكن فيك تكتسب سرعة بالكتابة عليه بعد فترة، ووجب التنويه إنه أحرفه إنجليزي فقط. نيجي على جانب ثاني من الكيبورد وهي الإضاءة. إضاءة الكيبورد بالمختصر سطوعها قليل وبتكون شبه معدومة بالنهار، وإلها 18 مود و6 مستويات سطوع، وإمكانية تخصيص الكبسات على ذوقك. الماكرو فيك تسجله من الكيبورد نفسه، وفيك تخلي الكيبورد يلعب عنك حرفيا. واجهت مشاكل مع التطبيق. الكتيب اللي بيجي مع الكيبورد بيشرح كيف تعمل ماكرو من الكيبورد بسهولة، بتكبس ريكورد ثم كبساتك اللي بدك اياهن، وبعديها كبسة الجي اللي بدك تحفظ بداخلها الماكرو، وبتنهي التسجيل بكبسة الريكورد مرة ثانية. وفيك تحفظ لحد 12 ماكرو على الكيبورد نفسه. والغباء بالموضوع انه من التطبيق فيك تخلي حرفيا اي كبسة من كبسات الكيبورد العادية كبسة ماكرو، ما عدا كبسات الماكرو اللي 12. وفيك تتحكم بالإضاءة من التطبيق. وبالنهاية ريدراجون ياما هو كيبورد ثقيل مبني عشان يقعد عمر، وبيعطي مزايا أكثر من كيبوردات أغلب أضعاف سعره، وفيه له كثير محاسن وشوية مساوئ، وبقدر أنصح فيه لحدا بده كيبورد يعتمد عليه لفترة أو بده مزايا كثير مثل عجلة الصوت والUSB باس ثرو. لكن النقاط السلبية بهذا الكيبورد هي الباس ثرو فقط USB 2.0، فسرعة نقل الملفات بتكون أقل، فعن نقلي لملف واحد مضغوط حجمه 4 جيجا على مداخل USB 3 اللي بالكيس السرعة بتوصل 105 ميجا بايت بالثانية، بينما هون حوالي 27 ميجا بايت. وفي كمان السوفت وير اللي بده تصليح، والإضاءة الخافتة، وصوت الرنين.
صوت الرنين بالذات مش مزعج، لكن بيكون أفضل لو ما كانش موجود. والسؤال الأهم، هل بنصح فيه أو لو رجع فيه الزمن بشتريه؟ والجواب طبعا نعم، برغم الإضاءة الخافتة إلا أنه فيه ميزات أكثر من رائعة وبستخدمها بكثرة. هسا بدي أخليكم مع فيديو لصوت الكيبورد على الألعاب. لا تنسى اللايك والاشتراك ولا تفوت السحوبات عليكم. كان معكم عاهد فارس والسلام عليكم.